السلام عليكم البنات، كي دايرين بخير؟ نتمنى تكونوا بصحه جيده ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحه والعافيه. اليوم البنات وتحت طلب بعض الاخوات وكما وعدتكم اليوم جيتكم بلاباط فويتي الخاصه بالمملحات. بالنسبه للمقادير البنات عندنا 300 غرام ديال الفوس، عندنا 150 غرام ديال الماء، عندنا قبيصه ديال الملح، قبيصه ديال البزار. كقاعده البنات دائما الماء تيكون نصف ديال الدقيق، دونك عندنا الدقيق 300 غرام، عندنا 150 غرام ديال الماء، هذه كقاعده. نبداو البنات بالطريقه. كنديرو الدقيق ديالنا في البول ديال العجين، كنضيفو قبيصه ديال الملح، قبيصه ديال البزار، نديرو الخليط ديالنا يتجن. بالنسبه للعجين ديال لاباط فويتي هي فقط كتجمع، ما كتبلك ما والو، فقط غير تجمعني العجين، ديرو في العجانه تجمع وتلاقى. دونك دابا البنات كما كتشوفوا ها العجين تجمعت لينا، يعني غير تجمعات ما دلكاش، هي كتبان لكم بحال فيها قشره، يعني ما مدلوكاش. يعني 150 غرام ديال الماء كانت كافيه باش تجمع لينا 300 غرام ديال الدقيق. دونك دابا غنغطيوه بلاستيك غذائي ونتسناو على ثلث ساعه غير ترتاح شويه، ونتلاقاو باش نديرو تتمات الطريقه. دونك هنا البنات بعد ما ارتاحت لينا العجين خلينا ثلث ساعه ارتاحت لينا، دونك هنا نمشيو دابا للمرحله ديال التوريق. بالنسبه للتوريق عندنا الزبده مارغرين، دونك انا كنخدم البنات اما بونا ولا اطلس، دونك هذه اطلس. بالنسبه للبنات الزبده القاعده هي كتقول بالنسبه لاباط فويتي كناخذوا، قلنا خدينا 300 غرام ديال الفوس و150 غرام ديال الماء، هي 450 غرام. دونك بالنسبه للزبده كناخذوا النصف ديالها، خدينا 225 غرام زبده. هذه البنات كقاعده ضروري خاصكم تطبقوها. دونك غناخذوا العجين، هاي مرتاح حتى البنات. غناخدو المارغرين ديالنا، يا اما كنسوها بالبلاستيكه او بابي كويسون كان عندنا. دونك هنا غنحاولو نحطوها شويه مدلك، هاد المارغرين كتكون شويه قاصحه، غنعطيوها لا فورم ديال مستطيل شويه. شوفوا دونك هنا كنعطيوها لا فورم ديال مستطيل. على هاد الشكل هذا نبقاو نخليو الزبده ديالنا جانبا. دونك بالنسبه لاباط فويتي كنديرو دابا وصلنا لي تور. بالنسبه لي تور لاباط فويتي كنديرو اما 6 ديال لي تور سامبل او 3 دوبل. دونك دابا غادي نشوفو الطريقه ديال الخدمه، عاد غتفهموا شنو كنقصد بدوبل شنو كنقصد بسامبل. دونك اول حاجه غادي نرشو شويه دقيق فوق بلون طرافاي. دونك كما قلت لكم غنسبحو الجوانب ديالنا الراس كما قلنا، وكنحتفظوا بالوسط ديال العجين، يعني كيبقى هاد الوسط طالع شويه، هو فين غنحطو الزبده. نتوما كما كتشوفوا سرحنا جانب هاد الرقم الثانيه ديال العجين. دونك الزبده غنديروها في الوسط، دونك
غنبداو من هاد الجهه، غنتبعوا الجهه اللي قبالتها، غنتبعوها، كنبقاو متابعين 1 2 3 4. كنغطيو، كنحاول نغطيو العجين تماما باش متبقاش تبان لينا الزبده. كنجرو العجين لان الفروس ديالنا مرتاح، كيعطينا الطوع اننا نجرو. يعني الزبده ما خصهاش تبان نهائيا. اول حاجه كنضغطوا هنا، نحاول نقرب لكم دابا ديال العجين. دوك غنضغطوا هنا من هنا، نضغطوا شويه هنا وشويه هنا، لان باغالين شويه كنديروا هاد الطريقه بحال هكا. دوك حنا كما قلت لكم غنخدموا بدوبل. دوك هذه اللي باقا ما كتحسبش البنات، الاولى ما كتحسبش. كنتمنى ان الشرح ديال البنات يكون واضح. دوك كنستعملوا بالدقيق مره. البنات مارغرين ساهله في الخدمه، ماشي بالزبده العاديه. الزبده العاديه خاصها كل تور كتدخل الثلاجه، مي المارغرين لا، شويه ساهله بالمقارنه مع الزبده العاديه. دوك كنسيحوا العجين، نحاول نقادو البنات. عفوا نشرح لكم اول حاجه شنو هي التور سامبل والتور دوبل. التور سامبل هو كنديرو العجين على هذا الشكل، كنجيبو هذه هنا وكنجيبو عدا العجين هنا. دونك هذه هي سامبل. مي دوبل هي هذه دوبل، كتجيب العجين هنا، كنجيبو العجين هنا، وكان بحال تنعلمو هنا، كنضغطو شويه وكنرجعو العجين، كنجيبو هذه هنا وهذه الشكل. هذا هو دوبل. دونك حنا البنات غنخدمو بدوبل كما قلت لكم البنات، حنا غنخدمو بدوبل. دونك غنجيبو العجين هنا كما نعرف لكم، باش كنبغي البنات نوصل المعلومه لكم. دونك هادشي علاش كنعاود قلت لك كنجيبو العجين هنا وكنضغطو هنايا باش نعلمو كيف غنجيبو العجين، وكنجيبو هذه هنا وهذه هنايا، ولكن او ميم طون كنجرو العجين. يعني لا تجربوا، ما تخافوش، لان العجين مرتاحه صافي كنجيبو. دونك هنايا ملي كنثنيو العجين عندنا هذه مرة كنحاول نسحب الدقيق. دونك كنعلموها يعني التور الاول اللي هو دوبل. دونك دابا غادي نديرو التور الثاني. دائما البنات كملاحظه هاد البلاصه مسدوده هي اللي كتكون على اليمين ديالي، هاد البلاصه مسدوده، ها هي كتكون هنا مسدوده هنا محلوله، يعني البلاصه مسدوده هي على اليمين ديالي، ديما هي على اليمين ديالي. ثاني البنات غنديرو غنضغطو ثاني مره ثانيه هنا صافي، وكنبقاو نسرحو. كتجي ساهله البنات في التسريح، لان كما قلت لكم مارغرين ماشي بحال الزبده العاديه.
الا بانت لنا شويه بنات قاصحه ترتاح نخليوها ترتاح. درنا دوبل دونك حتى هادي غادي نديروها دوبل. دونك عندنا كيما ذكرت لكم عندنا 3 دوبل. غنجيبو العجين تاعنا في الشيل نعلموها هنا نضغطو كنجيبو هادي هنا نجيبو هادي هنا. خاصها تكون قاده العجينه البنات، هاد المساله خصكم تردوا لها البال، خاصها هادي تكون قاده مع هادي باش تكون قاده كتجبدو ماشي مشكل، ما كتقطع مع والو العجين. تقاديتها مع هذا هو يتقاد معها باش تولي باش يبان لينا الفريطاج. دونك ثاني صدعوا يكونوا مقادين البنات. دونك هنا هادي التور الثانيه كنعلموها جوج علامات صافي. غنخليو العجين كذلك ترتاح. نطلقوا البنات. دونك البنات هذه العجين من بعد ما ارتاح لينا. دونك البنات دابا غنديرو التور الاخير. درنا التور الاول دوبل والثاني دوبل. دونك هذا هو التور الاخير حتى هو غنديرو دوبل. وها لاباط فيتي ان شاء الله غتكون واجده. دائما كنضغطو هنا كنسيحو. هانتوما البنات العجين اللي كترتاح لينا بسهوله. دونك نزيدو حتى الدقيق باش يجينا ساهل. ساهله البنات لاباط فيتي اي زعما ان شاء الله نديروها في الدار. حسينا بها بدات تلصق شويه مرمر كنشرب من تحت. كندير ديك غوزيه كنرشو الدقيق بحال هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. ميمطو ما كنرقوهاش بزاف باش يكون عندنا فريطاج. دونك البنات هذه العجينه الخاصه بالمملحات من الافضل البنات تبات ليله كامله حتى الغدا ان شاء الله عاد نخدموا بها. ضروري نغطيوها فيلم اليمونتير ضروري البنات. شفتوا الفريطاج البنات.
كنتمنى البنات ان شاء الله يجربوها ويخليو لي التعاليق. ضروري البنات التعاليق. ديال كتجي مزيانه البنات المملحات ان شاء الله. هنا قدام ان شاء الله غنلقاو وصفات خاصين بالمملحات اللي كيتخدم بلا بات فيتي. البنات كملنا الفيديو ديالنا. نتمنى ان هذا الفيديو ينال الاستحسان ديالكم، ونتمنى انكم ونطلب منكم انكم تخليو لي التعاليق. ضروري البنات خليو لي التعاليق لان التعاليق مهمين. وان شاء الله اللي خاصه شي حاجه مرحبا وضروري لي كومونتير ضروري. شكرا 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 بزاف، كنبغيكم بزاف وشكرا لكم بالصحه والراحه.